حكاية تونسية c'était نداء كلمتني من الاول باش نكتب الموسيقى نتاعها برك هكا نتاع الفيلم، نتاع الفيلم juste باش نكتب الموسيقى. ومن بعد قابلت معها وهي قالت لي ياسمين عمري ما ريتك، معناتها ريتك كان في تصاور، mais وقت اللي نشوفك في الدنيا نراك على الاخر في ال rôle نتاع شمس، فهمت ولا؟ نحس هذاك انت وقت اللي خممت فيها لل rôle هذاك vraiment profil هذاك، profil نتاعك. قالت لي ما تحبش تجي تعمل casting؟ وخفت شويه، c'est pas mon truc، انا musicienne و كها. donc جيت عملت une petite séquence و j'ai improvisé خاطر انا improviser. Quelle séquence tu as improvisé؟ معلش. هي قالت لي genre لازمك تقوم وتنرفز وتبكي على الحكاية هذاك وراجل هذاك اسمه درجنية حزيلو، elle a créé une histoire، مثلت، قالت لي yes that's good.